فنبكي من ذكراه فراق حبيبنا أستاذ آلاف رئيس الأطايب فصيح بليغ مثل طرفات هدينا خطباته سر صدور الأجانب تعلم من علماء النحاري لكلهم جدا وتشهيرا جميع المذاهب شهير ومعروف في كل بلدة كما الشمس يعرفها أهل المغارب وفارغ من دار العلوم وحصل بسير كمالات جميع الأساند هو العالم النهرير سمي بقاسمي القاسمي له كثير المراتب يقبل بين الناس نشطا وباسما إذا قال أما يصغي ثلال الطلائب بتدريس أفناج الأوقات عمره وتفهيمه أهلا لكل الأرائب جبلا كثيرا أرشد بعلومه فساحته مصحوبة بالعجائب هو الابن ابن جلاب العلم والكرم وداره نسبوه أعلى المناصب وسقى أبوه العالم العلم مرشدا فحول الهدى كالشمس لين الجوانب له همم لا منتهى لكبارها
وهمته كالشعرى بين الكواكب وأنشأ خدم الدين من طلباته لخدمة دين الله كل المشاغب قبل 40 سنين تجمع العلماء في منجل لمع الأتباع والرغب ونشط القاسم مولوي حفلتهم وأعجب العلماء فيه بالترحاب في وجهه نظرا شمس العلماء فزا نظر المحبة والإحسان والقرب في قلبه أشرب حب المرحب من كلماته العظمى حفل النجائب وبعده لازم شمس العلماء فزا أوجاهه سمكا على المراتب وقد من رب العرش خدمات دينه تحت سما استعم كل المناقب في نفسه قد بدا تأسيس كلية على اسم قدوتنا رأس الزواهد في قرية شهرت على اسم بدرية حلى لها شافعا زين المواكب ففاجأه الموت يوم الإجابة عرفت قرب النهر وقت المواهب إلى الله رب الفلاق را
رجع بصومه. هنيئاً له منه يوم المصائب. والشمس قد كسفت ليست بطالعة، بكت السماء لنا لتذكار غائبي. لكل جديد لغة غير أننا، وجدنا له الموتى بدمع سكيب. بدل خطيئاته يا كاشف الكرب، حسنات مرضية يا منزل الكتب. وسع له قبره يا واسع الكرم، واجعل له روضتين يا دائم المدد. يا رب أورثه ولمن تعلقه جنات عدن من القربى وأحبابي. بربي صل على خير الورى وعلى آل وتباعه يا دائم الأبدين.